تلخيص كتاب رائع في التنمية الذاتية، وهو عبارة عن قصة تحكي عن 4 شخصيات. لنبدأ. كان هناك قزمان، أحدهم اسمه هاو والآخر هيم، موجودين في متاهة ومعهما فأران. كان هدفهم في الحياة هو البحث عن قطعة جبن ينعمون إلى جانبها بالراحة والاستقرار، فكل منهم اتبع طريقة في البحث عن هذه القطعة التي يحلمون بها. الفأران اتبعوا طريقة التجربة والخطأ، فاصطدموا بأماكن مظلمة أو مسدودة، وفي كل مرة لا يجدون فيها ضالتهم يرجعون ويبحثون مرة أخرى. أما القزمان فاتبعوا طريقة التفكير، فصدموا بمعتقداتهم وأفكارهم للوصول لهدفهم، وكانوا في كل يوم يلبسون حذاء رياضيا ويأخذون طريقهم في المتاهة للعثور على قطعة الجبن. استمر جميعهم على ذلك إلى أن عثروا على قطعة الجبن، ففرحوا بها كثيرا. بدأوا يحلمون ويخططون، منهم من أراد أن يكون عائلة، ومنهم من أراد أن يستمتع بقطعة الجبن وبطعمها، حتى أن القزمين بنيا منزلين بالقرب من قطعة الجبن، وألقى صورهما على الجدران، وكتب على الجدار: الجبن يجعلنا سعداء. في بادئ الأمر كان الجميع يسارعون مبكرين إلى موقع الجبن سالكين نفس الطريق المعروف، وأصبح لهم روتينهم الخاص. ولكن بعد فترة قصيرة اتبع القزمان روتينا مختلفا، صارا يقظان من نوميهما متأخرين، ثم يسيران بكسل مستغنيين عن حذاء الرياضة إلى محطة الجبن، فيسترخيان ويتصرفان كما لو أنهما في منزليهما. وشعر بالاطمئنان لدرجة لم يلحظها معهما ما كان يجري. أما الفأران فقد واصلا روتينيهما اليومي، فكان يصلان مبكرين لموقع الجبن، ويتفقدان المكان للتأكد من عدم وجود أي تغيير، ثم يجلسان لتناول الجبن. وفي أحد الأيام جاءوها فلم يجدوها. الفأران وصلا مبكرين ولم يستغربا، لأنهما لاحظا تناقضها منذ فترة، ولم يبالغا في تحليل الموقف. لقد تغير الوضع في المكان، فلا بد أن يتغيرا. قررا أن يلبى الحذية ويبحثا مرة أخرى في المتاهة. أما القزمان هاو وهيم فظلا يولولان ويصرخان: من حرك قطعة جبني؟ وأخذا ينعيان نفسيهما ويتساءلان من أخذها بدون وجه حق. لم يصدق الواقع. كان سلوك القزمين مفهوما، فلم يكن العثور على جبن جديد بالأمر اليسير، وكان هو مصدر سعادتهما الوحيد. وبعد طول تفكير قررا تفحص المكان من جديد والعودة في اليوم التالي للتحقق مما إذا تم إرجاع الجبن إلى مكانه. وفي اليوم التالي لم يجداها، فرجع في اليوم الثالث فلم يجدوها، فاقترح هيم أن يجلب أدوات حفر ليبحث عنها. وفي اليوم الرابع أتيا بأدوات الحفر وحفرا حتى خرق الجدار، إلا أنهما لم يجد الجبن. فعلى صراخ هيم وظل يكرر: من الذي أخذ قطعة الجبن الخاصة بي؟ وعندما شعر بيأس وإحباط، حاول هاو أن يقنع هيم بأن يعود لطريق المتاهة والبحث من جديد، مع شعوره بالخوف لهذه الخطوة لأنه قد نسي طريق المتاهة ومدالها. إلا أن هيم لم يوافق على ذلك، مبررا خوفه أنه يرتاح للمكان، وأنه وجد عادة فيه، وأنه أيضا قد كبر ولا يستطيع أن يسلك طريق المتاهة مرة أخرى. وفتح هاو عينيه متسائلا: أين الفأران؟ هل تعتقد أنهما يعلمان شيئا لا نعرفه؟ فأجاب هيم في تهكم: إنهما مجرد فأرين، نحن أذكى من الفئران. قال هاو: أنا أعلم أننا أذكى، ولكننا لا نتصرف بذكاء في هذه اللحظة بالذات، فلعل الفأرين الآن قد وجد قطعة جبن أخرى وهم الآن ينعمون بها. فرد هيم مبررا: أو لعلهم قد هلكوا في الطريق. فقال هيم: فالأمور تتغير هنا، وربما يكون من الأفضل أن نتغير نحن أيضا. تساءل هيم: ولما ينبغي أن نتغير؟ إننا بشر ومتميزون، ولا ينبغي أن نتعرض لمثل هذه المواقف. نحن أصحاب حق، ولا بد من تعويضنا، أو على الأقل إخطارنا بالتغيير قبل حدوثه، وليس من العدل أن ينفد الجبن فجأة. فأجابه هاو: علينا أن نكف عن تحليل الموقف ونشرع في البحث عن جبن جديد. إلا أن هيم رفض ذلك،
فكر هاو وعقد العزم على التغيير، لأنه لو بقي في مكانه فإنه حتما سيفنى. وعندما شاهد هيم صديقه يرتدي حذاءه بادره قائلا: لا أصدق أنك ستذهب للمتاهة مرة أخرى، لا بد أن تنتظر معي هنا حتى يعيدوا لنا الجبن إلى مكانه. أجاب هاو: ليس هناك من يعيد لنا جبننا، فنحن مسؤولون عن أنفسنا، لقد حان وقت البحث عن جبن جديد. في بعض الأحيان تتغير الأمور، وهذه هي سنة الحياة، فالحياة تمضي ويجب أن نمضي معها. انطلق هاو نحو المتاهة وشعر بالخوف الشديد، وظل يبحث بين دهاليزها، فتارة يرى طريقا مظلما وتارة طريقا مسدودا، فتأخر في مشواره وبدأ يتسلل له اليأس، حتى إنه فكر في الرجوع لصاحبه لعل قطعة الجبن قد رجعت، إلا أنه قد تراجع عن ذلك لأنه أدرك أن ذلك مغامرة غير مضمونة، وأن شعوره ناتج من الخوف، فقال في نفسه: أن أصل متأخرا خير من أن لا أصل على الإطلاق. وتذكر أن قطعة الجبن كانت تتناقض يوما بعد يوم، وليس ذلك فقط، بل إن العفن بدأ يتوها، فاستغرب كيف فاته ذلك ولم يلحظه، وكان في جيبه بعض من قطع الجبن القديمة فأخرجها، ولاحظ كم قد كساها العفن. قرر التخلص منها حتى يستطيع أن يجد قطعة جبن جديدة. بدأ هاو يتخيل نفسه وقد عثر على قطعة جبن طازجة وأنه يتذوق طعمها. عندها انكسر حاجز الخوف الذي شعر به في البداية، خاصة بعد أن عثر على بعض قطع الجبن القليلة من هنا وهناك، فكتب على الجدار: التحرك في اتجاه جديد يساعدك في العثور على جبن جديد. وبدأ يشعر بالسعادة في رحلة المغامرة والبحث عن قطع الجبن، رغم أنه لا يملك أيا من الجبن، فأصبح هدفه ليست الجبن فحسب، بل الاستمتاع بالمغامرة والبحث أيضا. وأنكر على نفسه شعوره بالخوف في بداية الطريق. توقف مرة أخرى وكتب على الجدار: عندما تتجاوز الخوف الكامن بداخلك تشعر بأنك حر. في ذلك الوقت تذكر صديقه هيم، هل ما زال في موقعه أم تحرك؟ قرر أن يكتب بعض اللافتات ويعلقها لعل صديقه يجدها، فكتب على لافتة: لكي لا تفنى ابحث عن قطعة جبن جديدة. وعلى لافتة أخرى كتب: لكي تحصل على قطعة جبن جديدة لا بد أن تتخلص من جبنك القديم. وأيضا: ولكي تحصل على جبن جديد يجب أن تكسر حاجز الخوف بداخلك. أدرك هاو مرة أخرى أن ما تخشاه لا يكون بالضرورة سيئا بالدرجة التي يصورها لا خيالك، وأن الخوف الذي تدعه يتضخم في عقلك أسوأ بكثير من الموقف الذي تعيشه فعلا. ومضى في طريقه مستمتعا بالبحث، إلى أن وصل إلى موقع وجد فيه قطعة جبن لا بأس بها، ففرح وقنع بها في بداية الأمر، إلا أنه تذكر تجربته القديمة: إن الجبن لن يبقى كما هو، وإنما سيتناقص أو يصيبه العفن. فقرر أن يأكل من الجبن ثم يعود إلى المتاهة باحثا عن قطعة أخرى ثم يرجع. ظل على هذا الحال حتى عثر في أحد الأيام على جبل كبير من الجبن المنوع، ففرح به فرحا كبيرا وأخذ يأكل ويأكل. ولا غرابة، فقد وجد الفأرين في نفس المكان يأكلان، وقد بدت عليهما البدانة. يبدو أنهما قد وصلا منذ زمن. رحب الفأران به واستحسن قدومه وإقباله على التغيير، لكنه اكتشف أن التغيير نعمة من نعم الله تعالى، لأنه قاده إلى العثور على الجبن أولا، وعلى جانب من قواه الخفية الكامنة داخله ثانيا. ثم تأكد أن اكتشاف الإنسان لذاته أهم من اكتشاف الجبن. تذكر صديقه وكيف أنه فشل في إقناعه، وأدرك أنه لكي يتغير هيم فلا بد له أن يغير نفسه وطريقة تفكيره. ثم كتب على الجدار: عليك أن تطلب من الآخرين أن يتغيروا، لكن لا تحاول إجبارهم على ذلك، فمن لا يتغير من الداخل لا يتغير أبدا. فكتب ما تنتجه على لوحة وعلقها أمامه لكي لا يتكرر. أولا: لكي لا تفنى ابحث عن قطعة جبن جديدة. ثانيا: لكي تعثر على قطعة جبن جديدة لا بد أن تتخلى من جبنك القديم. ثالثا:
اكسر حاجز الخوف واستمتع بالبحث والمغامرة، لأنك حتما ستلقى ما هو أفضل مما أنت عليه. رابعا، توقع التغيير، لأن الجبن يتحرك باستمرار. خامسا، تغير أنت قبل أن تحاول تغيير الآخرين. تناهى إلى مسامع هاو ما خيل إليه أنه صوت قادم من أطراف المتاهة، ثم على الصوت أكثر، وكأن شخصا ما على وشك دخول المخزن. تساءل هاو، هل هو على وشك أن يرى وجه صديقه القديم هيم؟ يدخل إلى المخزن شاحبا ومنهكا من الجوع وتعب المسير. تمتم هاو بدعاء قصير، وكان يملأه الأمل في أن يكون صديقه قد تمكن في النهاية من إدراك أهمية التغيير، وأنه قد قرر التحرك مع الجبن والاستمتاع بالحياة. ويمكنك شراء نسختك الورقية من الكتاب، تصلك إلى منزلك بالرابط الموجود بمربع الوصف أسفل الفيديو وبأول تعليق. هذا الملخص مقدم لكم من قناة ملخصات كتب. لا تنسى الاشتراك بالقناة وتفعيل جرس التنبيهات. مع قناة ملخصات كتب، كل الكتب بين يديك في ملخص.